تخيل معايا إننا في غرفة عمليات سرية في البنتاجون الأمريكي. جنرالات قاعدين متوترين، مش خايفين من صاروخ نووي ولا هجوم سيبراني. رعبهم كله متلخص في حتة معدن صغير ما تجيش قد عقلة صبعك. المعدن ده لو اختفى، طيارات الاف 35 مش هتطير، والصواريخ الذكية هتبقى غبية، والعربيات الكهربائية مش هتشتغل، وشاشات الموبايل اللي في ايدكم دي هتنطفي للأبد. اسمح لي اصدمك واقول لك ان مصير التكنولوجيا والصناعات العسكرية في العالم كله مش في ايد حكومات ولا رؤساء. ده حرفيا مربوط في سلسلة مفاتيح 4 عائلات أو كيانات صينية عملاقة، بيسيطروا على المعادن دي وبيتحكموا في السوق زي قطع الشطرنج. يا ترى إيه هي المعادن السرية دي؟ وإزاي 4 كيانات صينية قدروا يعملوا كماشة على رقبة الكوكب كله، واللي أمريكا بأساطيلها واقتصادها مش عارفة تفلفص منهم؟ والسؤال الأهم، إيه اللي هيحصل لو الصين قررت تقفل الحنفية بكرة الصبح؟ وده اللي هنحاول نجاوب عليه مع بعض في حلقة النهاردة، وأنا أحمد شحاتة، وده نفس الأثر. بصوا يا جماعة، في عالم الاقتصاد والصناعة احنا دايما بنسمع عن الذهب، البترول والغاز الطبيعي، لكن الحاكم الفعلي للقرن ال21 والعصب الحقيقي للثروة التكنولوجية اللي احنا عايشينها هي مجموعة من المعادن اسمها العناصر الأرضية النادرة. دول عبارة عن 17 عنصر كيميائي أسمائهم مكلكعة شوية، وعشان ما بسطلكش الموضوع واخل بالمعنى، العناصر دي هي البهارات السحرية لأي تكنولوجيا حديثة. من غيرها مفيش مغناطيسات قوية، يعني مفيش مواتير سيارات كهربائية، مفيش توربينات رياح لتوليد الطاقة النظيفة، ومفيش أجهزة رنين مغناطيسي في المستشفيات، ومفيش أنظمة توجيه للصواريخ الباليستية. تخيل إن طيارة واحدة من طراز اف 35 الأمريكية بتحتاج أكتر من 400 كيلو جرام من العناصر دي عشان تتبني وتشتغل. طب إيه اللي هيصدمك أكتر؟ في شهر مايو سنة 2025 مصنع فورد في مدينة شيكاغو، قلب الصناعة الأمريكية نفسها، وقف بالكامل لمدة أسبوع كامل. مش بسبب إضراب عمالي، ومش بسبب نقص في الطلب، ومش بسبب عطل تقني. وقف لأن معدن صغير جدا اتأخر وصوله على بعد آلاف الكيلومترات على الجانب التاني من الكرة الأرضية. أكيد دلوقتي بتسأل نفسك، طالما هي بالخطورة دي، اللي اسمها عناصر نادرة، وهل هي قليلة في الأرض؟ هنا بقى يا صديقي بتيجي الصدمة الأولى. العناصر دي مش نادرة خالص، هي موجودة في القشرة الأرضية وبوفرة أكتر من الذهب والفضة. يا سلام على الكلام! أمال فين المشكلة؟ وليه بنقول إن 4 كيانات صينية هم اللي متحكمين فيها وماسكين الكوكب من رقبته؟ وليه أمريكا وأوروبا واليابان قاعدين يلطموا ومش عارفين يعملوا حاجة؟ عشان تفهم الوكسة اللي العالم حط نفسه فيها واللعبة الخبيثة اللي اتلعبت على مدار عقود، لازم نرجع بالزمن لورا شوية. احنا دلوقتي في سنة 1992، الزعيم الصيني التاريخي ديانج تشاو بيانج وهو في جولة تفقدية في جنوب الصين قال جملة عابرة كده وسط الكلام، جملة قعدت ترن في ودن الغرب لحد النهاردة. قال إيه بقى؟ قال الشرق الأوسط عنده النفط، والصين تمتلك العناصر الأرضية النادرة. في الوقت ده أمريكا ما خدتش بالها، أو بالأصح كبرت راسها. أمريكا في الثمانينيات والتسعينيات كانت هي المتربعة على عرش إنتاج العناصر الأرضية النادرة في العالم كله، وتحديدا من خلال منجم عملاق في كاليفورنيا اسمه ماونت باس. المنجم ده كان بيطلع لوحده أغلب احتياجات العالم من الستينيات لحد الثمانينيات من القرن الماضي. لكن هنا الصين بدأت تلعب لعبة النفس الطويل. الصين اكتشفت إن المشكلة في العناصر دي مش في إنك تطلعها من الأرض، المشكلة إنك تفصلها وتكررها وتنقيها. المعادن دي بتكون متداخلة مع بعض ومع معادن تانية مشعة زي اليورانيوم، وعملية فصلها بتحتاج أحماض كيميائية جديدة السمية، وبتنتج مخلفات بيئية مرعبة. الصين قالت للغرب انتوا شعوب متحضرة وبتحبوا البيئة النظيفة، ايه رأيكم نسحب احنا الكارثة البيئية دي عندنا، واحنا هنستخرج ونقرر ونبيع لكم المعادن دي جاهزة ومتقشرة وبرخص التراب. وطبعا الشركات الغربية اللي بتدور على المكسب السريع وهامش الربح العالي ريقها جري. ليه هدفع ملايين الدولارات في أمريكا عشان ألتزم بقوانين حماية البيئة وأعالج المخلفات السامة وأدفع مرتبات عالية لعمال المناجم، في حين إن في مصانع صينية بتديني المنتج النهائي بربع التكلفة؟ بالتدريج وبطريقة عاملة زي الدومينو، أمريكا بدأت تقفل مناجمها منجم ورا التاني. منجم ماونت باس الأمريكي فضل يقلل إنتاجه لحد ما قفل أبوابه تماما في 2002 بسبب مشاكل بيئية وإفلاس. وفي المقابل الصين فتحت أبواب الجحيم البيئي في مناطق زي باوتو في منغوليا الداخلية، وعملت بحيرات صناعية ضخمة من المخلفات السامة، كل ده عشان تحتكر السوق. الغرب سلم رقبته بمزاجه للصين وهو مبتسم ومبسوط بفرق السعر. وفي التوقيت ده الصين بقت مسيطرة على أكتر من 90% من إنتاج العالم كله من المعادن دي. مهم جدا يا صديقي إن أنت تدعمني، وعايز أقول لك إن القناة ملهاش أي سبونسر أو راعي بيمولها. كل اللي أنا بطلبه منك إنك تعمل لايك وتنزل تكتب كومنت أيا كان رأيك هو إيه،
وزي ما قلت قبل كده، انتوا عيلتي الكبيره اللي انا بتشرف بيكم وبشوف كل تعليقاتكم فعلا. ولو المحتوى عجبك قوي وعاوز تخدمنا، حاول ان انت تعمل شير على المنصات التانيه اللي انت بتستخدمها، بحيث ان في حد تاني يستفيد. نرجع بقى للحاضر، وعشان نفهم ازاي الكيانات الصينيه دي بتدير اللعبه. الصين ما عندهاش شركات بتتنافس بشرف زي ما الكتاب بيقول، الصين عندها استراتيجيه دوله. وهنا السؤال، ازاي الصين نفسها نظمت الصناعة دي داخليا؟ في البداية الصناعة كانت فوضوية جدا جوه الصين نفسها، مئات الشركات الصغيرة والمناجم غير المرخصة بتشتغل من غير رقابة، وحجم التهريب كان ضخم جدا. الحكومة الصينية شافت في الفوضى دي خطر على قدرتها انها تتحكم في السوق العالمي بشكل استراتيجي وتكتيكي، فبدأت من سنة 2011 حملة تنظيم ضخمة وصلت لحد تفجير مناجم غير مرخصة بالديناميت في بعض الحالات، والهدف كان تقليل مئات الشركات العاملة في الصناعة دي. الحكومة الصينية دمجت الشركات الصغيرة لحد ما كونت 4 كيانات أو مجموعات عملاقة مدعومة من الدولة بيشتغلوا في السوق كأنهم عائلات مافيا اقتصادية بيقسموا التورتة ما بينهم. عندك مثلا مجموعة الصين الشمالية دي بمثابة الأب الروحي اللي متحكم في أكبر منجم في العالم، ومجموعة الصين للعناصر النادرة في الجنوب، ومعاهم مجموعتين كمان زي غوانج دونج وشيامين. الكيانات الأربعة دول مش بيتحكموا من دماغهم، دول بيتحركوا بأوامر مباشرة من الحزب الشيوعي الصيني كأنهم جيش اقتصادي. وهنا السؤال، ازاي بقى الكيانات دي عامله كماشه على السوق ومحدش عارف يفلفص منها؟ السر كله في لعبه اسمها حرق الاسعار او الاغراق. تخيل معايا ان في مستثمر امريكي او استرالي شجاع قرر يفتح منجم للعناصر النادره عشان يكسر الاحتكار الصيني. وتتخيل ليه؟ سنة 2008 شركة اسمها مولي كورب اشترت منجم ماونت باس بهدف معلن، وهو إحياء الصناعة الأمريكية للمعادن دي من جديد. الشركة ضخت استثمارات ضخمة جدا تجاوزت $1 مليار في تطوير خطوط تكرير حديثة. وأول ما المنجم اشتغل وبدأ يطلع الإنتاج، في اللحظة دي الكيانات الصينية الأربعة بيعملوا اجتماع سريع ويقرروا يغرقوا السوق العالمي بالعناصر النادرة بأسعار أقل من تكلفة الإنتاج. أيوة زي ما سمعت، بيبيعوا بالخسارة. طب ليه؟ لأن الحكومة الصينية بتدعمهم وبتعوض خسائرهم. وهنا المستثمر الغربي بيلاقي نفسه بيبيع مثلا الكيلو ب$1000 عشان يغطي تكلفته، في حين إن الصيني بيبيعه ب$300. النتيجة الطبيعية، المستثمر الغربي بيفلس ويقفل المنجم ويروح يبيع أصوله بأرخص الأسعار. وشركة مولي كورب رغم كل الاستثمار الضخم أعلنت إفلاسها سنة 2015. وتخيل مين اللي بيروح يشتري الأصول دي بالظبط؟ الشركات الصينية نفسها. اللي بحكيهولك ده مش خيال، ده حصل حرفيا. الصين استخدمت التكتيك ده عشان تدمر أي منافسة لحد ما وصلت إنها بتتحكم في حوالي 60% من استخراج العناصر دي. والأخطر من كده، بتتحكم في حوالي 90% من قدرات التكرير والمعالجة على مستوى العالم كله. وهنا خلينا أقف معاك وقفة صغيرة وأقول لك حتة تفصيلة صغيرة تجنن. عارف منجم ماونت باس الأمريكي اللي قلت لك إنه قفل؟ سنة 2017 مجموعة استثمار أمريكية اشترت المنجم المفلس ده بمبلغ صغير جدا، حوالي $20 مليون بس، وراحت أسست لك شركة جديدة اسمها ام بي ماتيريالز بهدف نفس الحلم القديم، بناء سلسلة توريد أمريكية مستقلة بالكامل عن الصين. وفعلا المنجم رجع يشتغل ويطلع تراب ومعادن سنة 2018. بس اسمح لي أصدمك للمرة التانية، أمريكا ما عندهاش مصانع متقدمة لتكرير التراب ده بالمستوى المطلوب. فبيعملوا إيه؟ بياخدوا التراب اللي طلعوه من أرضهم في أمريكا، يعبوه في سفن ويبعتوه للصين عشان يتكرر هناك، ويرجعوا يشتروه تاني من الصين على هيئة معادن نقية. يعني يا راجل بتطلع التراب من أرضك وتدفع فلوس شحن للصين عشان يغسلوه لك وترجع تشتريه بالدولار. السوق مقفول قفلة وحشة قوي، ملهاش مخرج سهل. طب وإمتى العالم فاق من الغيبوبة دي وحس إن رقبته فعلا تحت المفرمة؟ كان في حادثة شهيرة جدا في سبتمبر 2010. الحادثة دي بقت دراسة لحالة كلاسيكية في كليات العلاقات الدولية. حصلت أزمة دبلوماسية بين الصين واليابان بسبب جزر متنازع عليها. اليابان اعتقلت قبطان سفينة صيد صينية خبط في سفينتين تابعين لغفر السواحل الياباني. الصين طلبت الإفراج عنه فورا. اليابان رفضت في البداية ومدت فترة احتجازه. وهنا بدأ التصعيد. الصين زعلت وعشان ترد ما عملتش حرب عسكرية. الصين علقت اجتماعات دبلوماسية واحتجزت 4 مواطنين يابانيين بتهمة دخول مناطق عسكرية محظورة. وبكل هدوء مسكت المحبس بتاع العناصر الأرضية النادرة وقفلته عن اليابان من غير أي إعلان رسمي بحظر أو عقوبة. اليابان اللي هي عملاق التكنولوجيا وصاحبة شركات زي تويوتا وسوني وباناسونيك لقت نفسها فجأة من غير المواد الخام الأساسية اللي بتشغل مصانعها. تخيل مصانع تويوتا اللي بتعمل السيارات الهجينة مش لاقية المغناطيسات اللي بتشغل المواتير. اليابان عاشت حالة رعب حقيقية واضطرت في النهاية تفرج عن القبطان الصيني وتتراجع في قرارها. لكن الواقعة دي كانت بمثابة إنذار حريق ضرب في كل عواصم العالم. البنتاجون الأمريكي عمل دراسات عاجلة وأوروبا بدأت تدور على بدائل. العالم اكتشف إنه مش بس معتمد على الصين في منتجات رخيصة، ده معتمد عليها في الأمن القومي نفسه.
وإن الاعتماد على مصدر واحد بالحجم ده خطر استراتيجي حقيقي مش ممكن يتكرر. ومن بعد 2010 الغرب حاول يقلل اعتماده على الصين. استراليا دعمت شركة اسمها ليناس عشان تعمل سلسلة توريد بعيدة عن الصين تماما، واليابان ضخت استثمارات ضخمة في مصادر بديلة في كازاخستان واستراليا وفيتنام وجنوب افريقيا، ودعمت شركاتها الكبيرة انها تدخل شراكات تعدين بره الصين. خلال 5 سنين بس اعتماد اليابان على الصين في المعادن دي نزل من 90% لحوالي 60%. أما أمريكا بتحاول تبني مصانع تكرير في تكساس، بس الموضوع مش بالسهولة دي. طب ليه؟ لأن بناء منجم وتجهيز مصنع تكرير بياخد في المتوسط من 10 ل 15 سنة. ده غير إن الصين عندها براءات الاختراع والخبرات الفنية المتراكمة، لدرجة إن المهندسين الصينيين هم الأكفأ في العالم في المجال ده. يعني حتى لو معاك الفلوس انت معاكش نو هاو او سر الصنعه اللي الصين احتكرته. واحنا هنا ما بنتكلمش بس عن ازمه اقتصاديه، احنا بنتكلم عن حرب بارده جديده بتتشكل قدام عينينا. لو بصينا على المشهد الواسع للصراع الامريكي الصيني النهارده هنلاقي امريكا بتستخدم سلاح الرسوم الجمركيه وحجز التكنولوجيا المتقدمه، يعني بتمنع تصدير احدث الرقائق الالكترونيه اللي هي المايكروشيبس والات تصنيعها للصين عشان تخنق التطور العسكري والتكنولوجي والذكاء الاصطناعي الصيني. كنا عملنا حلقه بالتفصيل مهمه جدا اتكلمنا فيها عن اعظم مكنه على وجه الارض اللي هي الاي يو في، هتلاقيها في الاي اللي فوق. نرجع تاني للازمه اللي بدانا بيها الحلقه، اللي هو توقف مصنع فورد في شيكاغو في ابريل 2025. وسط تصعيد تجاري ضخم بين امريكا والصين، ترامب فرض رسوم جمركيه عاليه جدا على المنتجات الصينيه. تفتكروا الصين هتقف تتفرج؟ ابدا، الصين ردت بخطوات مختلفه تماما عن الرسوم الجمركيه التقليديه. فرضت نظام تراخيص صارم على تصدير 7 من المعادن الارضيه النادره الثقيله وكل المغناطيسات المصنعه منها بحجه الامن القومي، لأنهم أساسيين في صناعة أشباه الموصلات المتقدمة والرادارات العسكرية. الصين هنا بتدي رسالة مبطنة لأمريكا وبتقول فيها هتمنع عني التكنولوجيا، همنع عنك التراب اللي بتصنعي منه التكنولوجيا، وريني هتعملي الشيبس بتاعتك ازاي. وهنا الأثر كان فوري وحاد. صادرات المغناطيسات الصينية للخارج انخفض بنسبة تقترب من 75% خلال شهرين بس. شركات العربيات في أمريكا وأوروبا واليابان بدأت تواجه نقص حقيقي وملموس. وفي مايو 2025 فورد اضطرت توقف إنتاج سياراتها إكسبلور في مصنع شيكاغو لمدة أسبوع كامل بسبب نقص مباشر في المغناطيسات. اتحاد صناعة قطع غيار السيارات الأوروبي أعلن إن نسبة نجاح طلبات الحصول على تصاريح تصدير من الصين كانت 25% بس من إجمالي الطلبات. وهي دي بقى سياسة الخنق المتبادل. الكيانات الأربعة اللي بتكلم عنهم مش مجرد شركات بتدور على أرباح في ميزانية آخر السنة، دي أذرع جيوسياسية قوية جدا بتتحكم في إيقاع الاقتصاد العالمي. وعشان أوريك حجم الورطة لازم تفهم تفصيلة فنية صغيرة بتخلي الحلول الغربية شبه مستحيلة في المدى القصير. استخراج المعادن دي المرحلة الأولى، المرحلة الثانية هي التكرير والفصل زي ما قلنا، المرحلة الثالثة بقى هي تحويل المعادن دي لمكونات نهائية زي المغناطيسات الدائمة كمثال. وهنا الغرب ممكن يلاقي دولة في إفريقيا تطلع له المعدن، وممكن بالعافية يبني مصنع تكرير في استراليا أو ماليزيا، بس يجي عند تصنيع المغناطيس نفسه ويقف، لأن الصين استحوذت على تكنولوجيا تصنيع المغناطيسات عالية الكفاءة بشكل كاسح. يعني حتى لو طلعت المعدن وقررته بره الصين هترجع برضه تبعته لمصانع الصين عشان تعمله لك مغناطيس يركب في التوربينات أو في مواتير الطيارات. وعشان الغرب يكسر الدايرة دي هو محتاج يبني سلسلة توريد كاملة من الصفر، من أول الحفر في الأرض لحد المعامل لحد مصانع المكونات النهائية، وده محتاج تريليونات الدولارات وتضحيات بيئية ضخمة جدا. والأهم من ده كله محتاج وقت، والوقت هو أكتر حاجة أمريكا وأوروبا مش بيمتلكوها. الكيانات الصينية فاهمة ده كويس جدا، وعشان كده هم مش بيكتفوا بالسيطرة على مناجمهم الداخلية بس، لا دول بيشتروا حصص في مناجم العناصر النادرة في إفريقيا وفي أمريكا الجنوبية وحتى في جرينلاند، يعني بيلعبوا بيك على أرضك وبيحوطوك من كل اتجاه. وفي أكتوبر 2025 ومع اقتراب ميعاد قمة بين الرئيسين الأمريكي والصيني، الصين صعدت الوضع تاني بشكل أكبر، أضافت 5 معادن جديدة لقائمة الحظر وفرضت قاعدة جديدة غير مسبوقة في تاريخ التجارة الدولية. قالت لك بقى إن أي منتج في أي دولة في العالم حتى لو مش مصنوع في الصين أصلاً لازم ياخد ترخيص صيني لو محتوي على نسبة ولو صغيرة جدا من معدن أو تكنولوجيا مصدرها الصين. وفي النهاية صديقي، اللي بيحصل في سوق العناصر الأرضية النادرة ده بيدينا درس اقتصادي واستراتيجي قاسي جدا. درس بيقول إن التفريط في أمنك الصناعي طبعا في السلع الرخيصة هو أقصر طريق لانتحارك الاستراتيجي. الغرب نام في العسل عقود كتير واعتبر إن العولمة هتخلي الصين دايما المصنع الرخيص المطيع، لكن الصين استغلت العولمة دي عشان تبني جدار خفي من الاحتكار حوالين أهم عناصر المستقبل. ولما الغرب صحي من النوم لقى نفسه متكتف. قصة الكيانات الأربعة اللي بيحكموا التكنولوجيا في العالم هي قصة عن الرؤية طويلة الأمد، إزاي قرار اتخذ في التسعينيات بيتجني ثماره وبيحكم العالم في 2026. في عالم البيزنس والاقتصاد البقاء مش دايما للأغنى،
في اللحظة الحالية البقاء للي بيعرف يقرأ المستقبل ويبني أساساته بهدوء بعيدا عن الدوشة. مفيش شركة ومفيش دولة مهما كانت عظمى ومحصنة تقدر تعيش في أمان لو سلمت رقبتها لمورد واحد، خصوصا لو المورد ده هو منافسك الجيوسياسي الأول. مش عايز أطول عليكم أكتر من كده، بس قبل ما نقفل عندي سؤال لحضراتكم. في ظل الحرب الطاحنة دي تفتكروا أمريكا وأوروبا هيقدروا يبنوا سلاسل توريد مستقلة ويكسروا احتكار الصين قريب؟ ولا الصين هتبدأ تستخدم سلاح العناصر النادرة بشكل أعنف وتقفل المحبس تماما لو مثلا الصراع على تايوان اشتعل؟ مستني إجاباتكم وتعليقاتكم اللي بتكمل الصورة، وهتابعها بنفسي لأن مؤمن إن النقاش هو اللي بيصنع الوعي. وشكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق الانضمام لعضوية القناة أو عن طريق الانستا باي، وشكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق اللايك والكومنت الإيجابي. ما تنساش لو الحلقة عجبتك تشيرها لحد من زمايلك وتكلموا عننا، وما تنساش تشوف كل الحلقات اللي فاتتك وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. أشوفكم على خير في حلقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله.